السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. هذا الفيديو هذا مخصص للتلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي. هو الدرس سميتو الأعداد النسبية. نومبر غولاتيف، لي نومبر غولاتيف، الأعداد النسبية. هذا الدرس هذا ما فايتينش شفتوه قبل، يعني درس بالنسبة للأولى إعدادي، درس بالنسبة لكم درس جديد. كاين الأولى نديرو أولا التقديم، لانتروديكسيون، نشوفوا لا ديفينيسيون ديال شنو هما لي نومبر غولاتيف، ناخذوا بعض الامثله الى اخره، وحنا غادي نكملوا الدرس. واخا في الاول نقرا هذا التعريف هذا. لي نومبر غولاتيف سون دي نومبر كومبوزي دين بارتي نيميريك اي دان سيني، تيتكون من واحد الجزء عددي وتتكون من الاشاره. هذا الاعداد النسبيه هي تنزيد معها، هي الاعداد اللي خديتو قبل، وتنزيدوا مع الاعداد السالبه. هذه الاعداد السالبه شنو هي؟ هي الاعداد تحت الصفر اللي هي اصغر من الصفر. تنتصنتوا بعض المرات الاخبار تلقاو مثلا مدينه كذا، مثلا مدينه افلان فيها ناقص 8. ناقص 8 راهي تحت الصفر، اصغر من الصفر. مثلا تنشوفوا شي عماره تيكون عندنا الطبق اللي كاين في السفلي كاع تيتسمى زيرو، اللي فوق منه واحد، وحنا غاديين. داك اللي من تحت زيرو شنو نقدروا نسميوه؟ ما نقدروش نسميوه واحد، اذا نسميوه ناقص واحد. لا كان اللي لتحت نسميوه ناقص واحد. مثلا نفترضوا شي شخص قلنا له شحال عندك؟ عنده مثلا 30 درهم في الجيب، وكاين واحد الشخص ما عنده والو، كي تيتسالو 30 درهم، شنو غادي نقولوا له؟ شحال عنده؟ يعني عنده ناقص 30. اذا هاد الاعداد النسبيه ولا لي نومبر غولاتيف هي الاعداد اللي مخلطه، اللي فيها الاعداد الموجبه اللي هي لي بوزيتيف، واللي فيها كذلك الاعداد السالبه اللي هي نيجاتيف واللي تتكون تحت الصفر. مثلا ناخذ مثلا موان 3، مثلا موان 2.5، مثلا موان 1، اكسيتيرا. هادو سون دي نومبر، غولاتيف. هادو كي دايرين؟ غولاتيف. هادو نيجاتيف، لان علاش نيجاتيف؟ كاملين بعدا نيجاتيف، كاملين عندهم هاد لو سيني موان وهما تحت الصفر. هذا المثال مثلا الاول. مثلا حنا ناخذ مثلا بليس 5، مثلا 2، مثلا 4.1 اكسيتيرا. لي نومبر بوزيتيف نقدروا نديرهم بليس، نقدروا بلا ما نديروها لهم. ولكن لي نومبر نيجاتيف اوبليغاتوار، ضروري خصنا نديرهم موان. لي نومبر بوزيتيف ممكن نكتبوا مثلا بليس 5، ممكن نكتبوا غير 5 يعني بوزيتيف. هادو سون دي نومبر غولاتيف بوزيتيف. صافي. دونك لي نومبر بوزيتيف هما لي نومبر اللي هما سوبيريور ا زيرو، لي نومبر نيجاتيف سون لي نومبر اللي هما انفيريور ا زيرو، يعني الموجبين هما اللي كبر من الصفر والسالبين اللي تحت الصفر. ولكن هاد الجملتين شكون تيربط بيناتهم؟ تيربط بيناتهم الصفر. اذا زيرو اي لو سول نومبر غولاتيف ا لا فوا بوزيتيف اي نيجاتيف، يعني الصفر هو العدد الوحيد اللي هو نقدروا نحسبوه مع لي نومبر بوزيتيف ونقدروا نحسبوه مع لي نومبر نيجاتيف. يعني الا قلت لك واش زيرو ان نومبر بوزيتيف؟ وي، زيرو ايت ان نومبر بوزيتيف. الا قلت لك واش زيرو ايت ان نومبر نيجاتيف؟ وي، زيرو ايت ان نومبر نيجاتيف. يعني هو اصغر عدد في لي نومبر بوزيتيف وهو اكبر عدد في لي نومبر نيجاتيف. هذا لانتروديكسيون، هنا لا ديفينيسيون ديال لي نومبر غولاتيف. دابا غادي نشوفوا غوبيراج دي بوين سيغ ان دروات غرادي، كيفاش نمثلوا النقاط في واحد المستقيم مدرج، تنمثلوهم بالاعداد بلي نومبر غولاتيف. واخا هنايا قال لك بور غراديي ان دروات اون شوازي سير سي دروات دو بوين او اي، يعني اللي تدريج مستقيم باش ندرجوا واحد مستقيم، بعدا رسموا واحد مستقيم ها هو، باش ندرجوا تنختاروا فيه جوج ديال النقط. وحده غادي نسميوها او، وحده غادي نسميوها اي. هاد او تتسمى لوريجين، وهاد المسافه او اي تتسمى لينيتي. الاداه التي تحافظ على القياس هي البيركار. يعني حنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا بالبيركار
ان ناخذوا هذه المسافه هذه ونبقاو غادي ندرجوا المستقيم، يعني ناخذوا هذه المسافه ونمشيو هكا الى اخره. انا غادي نكمل انا بمسطره لان شفت المسافه اللي درت شحال فيها، يعني خصني نحافظ فقط على القياس. يا نمشيو هنايا واخا الى اخره. صافي نحافظوا على نفس القياس. هنا نكملوا التعريف. اوكي لو ناسوسي لي نومبر 0 et 1 يعني 0 تنعطيوه ل او و اي تنعطيوها 1. La position d'un point de la droite est alors repérée par un nombre relatif appelé l'abscisse. غادي نشوفوها دابا. هنايا 0 1 2 3 4 5 6 اكسيتيرا، ما توقفش 6 يعني كمل. هنايا في هاد الجهه تنديرو لي نومبر نيجاتيف موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 الى اخره. دابا هاد 1 هاد 1 تيتسمى لابسيس دو اي، هاد 0 هذا تيتسمى لابسيس دو او. مثلا الا وضعت واحد النقطه ا هنايا تنقولوا لابسيس ديال ا هو 4. مثلا نوضع واحد النقطه هنايا مثلا بي، لابسيس ديال بي موان 2.5 اكسيتيرا. مثلا هنا نوضعوا سي، انا مثلا نفترضوا وضعت دي، غادي ندير واحد الجدول هنايا، ندير واحد الجدول نديرو مثال فيه كيفاش تنستعملوا هذا الروبيراج. تيكون عندنا هنايا بوان ولا لي بوان وهنا ابسيس ديالو. ابسيس هو الافصول. نفترضوا ناخذ غير 4 ا بي سي دي. لابسيس ديال ا الافصول ديال ا هو 4. لابسيس ديال بي ها هو هنايا هو موان 2.5. لابسيس ديال سي هو موان 4. لابسيس ديال دي ها هي دي جات ما بين 6 و 5 في الوسط، اذا هي 5.5. هاد كلمه لابسيس دو ا يعني تجي شويه طويله. لابسيس دو ا نقدروا نرمزوا لها مثلا. شوف لابسيس دو ا اي 4 ياك. هذه جمله طويله ممكن نختصروها بهذا الرمز، تنقولوا اكس ا ايكال 4. هذه الجمله كامله لابسيس دو ا اي 4 هي اكس ا ايكال 4. دابا غادي ننتقلوا للفقره الثانيه ديال لا فيديو. دابا ندوزو للفقره الثانيه ديال هاد لا فيديو. هاد الفقره الثانيه غادي نهضروا على ديستونس ا زيرو، مسافه عن الصفر، وبعد نهضروا على لوبوزي دان نومبر غولاتيف، مقابل عدد. نبداو بالمسافه عن الصفر. تيقول لك لا ديستونس ا زيرو دان نومبر غولاتيف اي لو نومبر سون سيني. يعني مثلا عندنا تنقولوا موان 3 ناقص 3، شنو هي لو سين ديالو؟ هي ناقص. الا حيدناها شنو يبقى 3. اذا ديك 3 هي لا ديستونس ا زيرو. دونك لا ديستونس اي توجور بوزيتيف، المسافه دائما موجبه. نشوفوها في الشكل باش نفهموا شنو هي المسافه مزيان. مثلا ناخذوا هاد 4 هذا، هنا 4 مثلا ناخذوا شي بوان ا 4. هنايا هاد 4 هذا شحال بعيد على الصفر، شحال هي لا ديستونس زيرو. نشوفوا شحال ديال الوحدات كاينين. هي 1 2 3 4. دونك لا ديستونس ا زيرو ديال 4 هي هاد المسافه اللي رسم هي هادي. دونك فيها 4. ناخذ ان نومبر بوزيتيف ان نومبر نيجاتيف مثلا موان 3. ناخذوا بي موان 3. غادي نشوف لا ديستونس ا زيرو ديال موان 3. لا ديستونس ا زيرو ديال موان 3 هي هاد المسافه اللي كاينه هنا. نشوفوا شحال فيها هاد الوحدات، شحال ديال لينيتي. كاين 1 2 3، اذا هي 3. دونك اذا كان ان نومبر بوزيتيف لا ديستونس ا زيرو تتبقى كما هي ما تيتبدلش. مثلا لا ديستونس ا زيرو ديال 5 هي 5، لا ديستونس ا زيرو ديال 7 هي 7 الى اخره. الا كان ان نومبر نيجاتيف لا ديستونس تتولي عدد موجب. مثلا هنايا لا ديستونس ا زيرو ديال موان 4 هي 4، لان دائما هاد لا ديستونس خصها تكون بوزيتيف. ما نقدرش نقول لك المسافه اللي كاينه بيني وبينك مثلا هي ناقص 7، ما يمكنش. دائما المسافه موجبه. لا ديستونس ا زيرو ديال 2 هي 2، لا ديستونس ا زيرو ديال 5.5 كتبقى 5.5. يعني هاد السطر هذا ما خصش تكون فيه كاع لو سين موان. مثلا لا ديستونس ا زيرو نفترض هنايا عندي موان 3.2 هي 3.2. لا ديستونس ا زيرو ديال 0 قلنا 0 ايتا نومبر بوزيتيف، واخا هو ان نومبر بوزيتيف اي نيجاتيف، وحنا دابا هاد الحاله نعتبروه بوزيتيف. دونك لا ديستونس ا زيرو ديال 0 هي 0. يعني 0 بشحال بعيد على 0؟ ما بعيد عليه والو، بقى تما.
إذا هي زيرو. دابا غادي نشوفو لوبوزي دان نومبر غولاتيف، المقابل عدد نسبي. Définition. Deux nombres relatifs sont dits opposés lorsqu'ils ont des signes contraires. يخص عندهم des signes contraires، يعني l'un positif et l'autre négatif. Et des distances à zéro égales. Donc, هنايا نفترضوا عندي un point هنايا un point M، وهنايا عندي un point M prime. هاد M و M prime غادي نشوفوا لا ديستونس à زيرو ديالهم. هاهي M et M prime. M et M prime عندهم même distance à zéro. M et M prime. Le signe l'abscisse ديال M هو 3، l'abscisse ديال M prime هي moins 3. Le signe ديال 3 هو plus لأن un nombre positif et le signe ديال moins 3 هو moins. إذا هادو بجوج تيتسماو دو nombres opposés. إذا l'opposé d'un nombre positif هو un nombre négatif et l'opposé d'un nombre négatif هو un nombre positif. تنخليو même distance à zéro، تنبدلو غير لو signe. يعني دابا moins 4. L'opposé de moins 4 هو 4. L'opposé de 7, donc 7 est un nombre positif, donc l'opposé de l'autre est un nombre négatif, moins 7. L'opposé de moins 2,5 est 2,5. 0 est à la fois positif et négatif, donc l'opposé de 0 est 0. L'opposé de moins 3 est 3. D'abord, غادي نمشيو للفقرة الأخيرة ديال هذا الدرس هذا، يعني الفقرة الأخيرة غادي نديرو لا comparaison entre les nombres relatifs. دابا وصلنا للفقرة الأخيرة ديال هاد لا فيديو، هي كومباريزون دو دو نومبر غولاتيف، مقارنة عددين نسبيين. هنايا المفروض خصني ندير ثلاثة القواعد. القاعدة الأولى تهضر على عددين بجوج بهم دو نومبر بوزيتيف، يعني عددين بجوج بهم موجبين، ولا واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف، ولا بجوج بهم سالبين. جوج بوزيتيف ما كتبتهاش، علاش ما كتبتهاش؟ لأن هي داكشي اللي لقينا في الابتدائي، إذا كانوا عددين موجبين راه الترتيب ديالهم باين. يعني تعطينا مثال هكا، تيقول لك مثلا قارن 3 مثلا فاصلة 14 ومثلا 2.5، دو نومبر بوزيتيف، يعني باين شكون اللي كبير. 3.14 أكبر من 2.5. صافي. الحالة الثانية هي إذا كان عندنا ان نومبر بوزيتيف و ان نومبر نيجاتيف. إذا كان عندنا ان نومبر بوزيتيف و ان نومبر نيجاتيف، إلا كان عندنا واحد موجب وواحد سالب راه باين. واخا هنايا بعدا مقارنة صافي، مقارنة عددين نسبيين ياك. واخا هنا إلا كان عندنا واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف، شنو غادي نديرو؟ باين البوزيتيف كبير من النيجاتيف. علاش بوزيتيف كبير من النيجاتيف؟ لأن ملي تنقولو بوزيتيف فوق الصفر أكبر من الصفر، والنيجاتيف أصغر من الصفر. هنا بلا ما تيخمو بزاف، يعني تعطيك مثلا تقارن ناقص مثلا 2.7 مع ناقص 1. شكون اللي مع 1؟ شكون اللي كبير؟ واش ناقص 2.7 ولا 1؟ اللي كبير هو 1. علاش 1 اللي كبير؟ لأن هذا بوزيتيف أكبر من الصفر، هذا راه أصغر من الصفر. إذا 1 أكبر من ناقص 2.7. يعني هادو بجوج ما كتبش القاعدة ديالهم، لأن بجوج بهم بوزيتيف قريتوها في الابتدائي. واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف، يعني باين بأن النيجاتيف أصغر من البوزيتيف. دابا غادي نكتبو القاعدة ديال إلا كانوا عندنا دو نومبر نيجاتيف. غادي نقرا القاعدة de deux nombres, comparaison de deux nombres négatifs. Le plus grand est celui qui a la plus petite distance à zéro. الكبير في هاد الأعداد، الكبير فيهم هو اللي عنده مسافة عن الصفر الأصغر. يعني مثلا بغيت نقارن، نديرو مثال بسيط، ناقص 7 وناقص 4. شكون اللي كبير؟ ناقص 7 ولا ناقص 4؟ قلنا اللي عنده مسافة أصغر عن الصفر هو اللي كبير. مسافة ناقص 4 هي 4، مسافة ناقص 7 هي 7، إذا اللي كبير هو ناقص 4. واحد القاعدة تنسمع دائما التلاميذ تيستعملوها وهي خدامة، يعني مزيانة تتسلكهم. تيقول لك الأعداد السالبة ترتب عكس الأعداد الموجبة. كاع التلاميذ تيقولوها وهي نيشان. دابا إلا كانوا هادو بجوج بهم دو نومبر بوزيتيف، غتكون عندنا 7 و 4، يعني 7 كبيرة من 4. دابا ملي ولاو بجوج بهم نيجاتيف تنديرو العكس. دونك ناقص 4 أكبر من ناقص 7. نزيدو مثال آخر، مثلا نفترضو عندنا موان 13
ونفترضوا عندنا مثلا موان 20. دونك اللي عنده مسافه اصغر مسافه عن الصفر هو ناقص 13 لان 13 هذه المسافه ديالها هي 20. دونك ولا قلنا ديك القاعده تيستعملوا التلاميذ الاعداد السالبه ترتب عكس الاعداد الموجبه. دونك موان 13 اي سوبيريور اكبر اي سوبيريور ا موان 20. صافي اكبر سوبيريور اصغر هي انفيريور. دابا في الاخر ديال هذا الفيديو غادي نشوف واحد اكزرسيس نتوما اللي تجاوبوا عليه ما غاديش نجاوب عليه. ها هو غادي نشرح لكم شنو كاين في هذا التمرين نتوما اللي تجاوبوا عليه. وكوبي اي كومبليتي ونقول فيه ديفتاريكا ولا نقول ثم التمرين. عندنا هنايا عندنا ابسيس كاين لي بوين كاين ا بي سي دي اي او. عندنا لابسيس عندنا موان 3 5 هنا موان 2. ولكن هنا بحال دابا هادي عندنا لوبوزي هو 7 يعني خصك انت تعرف شكون هو داك العدد. هنا لوبوزي هو موان 3 خصك تعرف انت داك العدد شكون هو. يعني نعمروا هاد الخانه الاولى ونعمروا الخانه الثانيه. نعمروا بلوبوزي ديال 7 ولوبوزي موان 3 نعمروهم هنا. هنا غادي نعمروا ديستونس ا 0. هنا غادي نعمروا لي زوبوزي يعني مثلا لوبوزي ديال موان 3 لوبوزي ديال 5 الى اخره. صافي هنا في الاول ها الجدول. هنايا السؤال جوج رونجي دو لوردر كرواسونس لي زابسيس دي بوين ا بي سي دي او. هاد لي زابسيس هادو اللي كاينين هنايا اترتبوهم تزايديا يعني من الاصغر الى الاكبر. دي كرواسونس هي تناقصيه وكرواسونس هي تزايديه من الاصغر الى الاكبر. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس ديال لي نومبر غولاتيف. الى فيديو اخر ان شاء الله.